الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤيا الطائر البوم يموت في المنام دليل على موت أحد الأشخاص في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلم. فإذا رأى النائم في منامه أنه يوجد في منزله طائر البوم إشارة على لصوص وحرامية يدخلون بيته فعليه الحذر، والله أعلم. رؤية البوم يسقط داخل منزل صاحب الرؤيا دليل على فقدان شخص ما، إما بالسفر أو بالموت من هذا البيت، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. وإذا سمع الرجل أصوات البوم في المنام يكون دليل على أخبار سيئة في طريقها إلى الوصول إليه الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. وإذا رأى أنه يأكل البوم تكون إشارة على هزيمة الأعداء والحاقدين عليه في الحياة، والله أعلم. وإذا رأت العزباء في منامها البوم الأبيض إشارة على الزواج من رجل غني وصالح، والله أعلم. رؤية البوم في منام المرأة المتزوجة دليل على الخير والرزق القادم لهذه المرأة، والله أعلم. البوم في منام المرأة الحامل دليل على ولادة سهلة وإنجاب طفل ذكر، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء في منامها طائر البغبغاء ملون بألوان جميلة تكون إشارة على اقتحام رجل مخادع حياتها، والله أعلم. رؤية البغبغاء يتحدث في منام البنت العزباء دليل على الاضطرابات في حياة هذه البنت، والله أعلم. وإذا رأت المرأة المتزوجة في منامها طائر البغبغاء صامت تكون إشارة على الهموم وانتهاء المشاكل، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية تربية طائر البغبغاء في منام المرأة المتزوجة يكون دليل أن زوجها رجل ظالم وهي تساعد زوجها على هذا الظلم للأسف الشديد، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. وإذا رأى الرجل أنه يقوم بإطعام البغبغاء في المنام يكون دليل على صحبة سيئة في حياته، فعليه الحذر من هذه الصحبة لأن المرء على دين خليله كما قال سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. رؤية شراء بغبغاء من تاجر دليل لو كان يعني البغبغاء لونه أبيض علامة لصاحب الرؤيا يربح في عمله أو في تجارته. أما لو لونه أسود علامة على خسارة في التجارة أو في العمل، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى التاجر في منامه طائر أبو قردان تكون إشارة على الربح في تجارته، والله أعلم. رؤية طائر أبو قردان إشارة على الربح في العمل أو التجارة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة طائر البغبغاء والله أعلى وأعلم علامة على مكاسب مادية كبيرة الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم.